طيب لو بنات، يرضيك ان واحد غريب يخش عليهم ويعيش معاهم في البيت وهم ما يعرفوهوش؟ لا ما يرضينيش طبعا، دي مش اصول. طب ويرضيك يبقى اكل نايم شارب قاعد على قلبهم؟ لا ده يبقى نطع وعايز القتل. اهو انا حاسه بكده بالظبط، انا حاسه بكده. ايوه، ايه علاقه اللي انت بتقوليه ده بيا؟ مش فاهم حاجه. انت بتشخر طول الليل. انا بشخر؟ لا ما حصلش. انت شخيرك جايب اخر الشارع. لا دي همسات ليليه. وبعدين حتى لو بشخر ما انا معذور، راجل نايم نومه ما يعلم بيها الا ربنا، اللي ما في حته مخده اسند عليها نافوخي، ولا حتى قبل ما انام تعدلوا لي دماغي بكبايه شاي. كبايه شاي ومخده؟ ليه جاي تقضي الويك اند هنا؟